السلام عليكم. اليوم شهيوات ام دعاء غادي تقدم لكم بريوات بالطون والخضر. لهاد الوصفة غادي نحتاجو جوج ديال الخيزوات محكوكين، جوج ديال الفلفلات مشويين، واحد ربع تقريبا ديال مقور مقطع رقيق على شكل بحال اللي تنقطعوا الربيع. غادي نحتاجو جوج ديال العلب ديال الطون، علبة ديال الشعرية الصينية مفزكه في الماء ومقطعه، شوية ديال الهريسه، شوية ديال الزيتون رقيق مقطع. انا استعملت الحار، يمكن لكم تستعملوا العادي، وشوية ديال القزبر والمعدنوس، ويكون المعدنوس غالب على القزبر. بالنسبة للطريقة غادي ناخذ جوج ديال الخيزوات اللي خدينا، نحكوهم في الحكاكه الغليظة وندوزوهم بشوية ديال الزبدة والملحه بنفس الطريقة. المقور حتى هو كنديروا ليه نفس الطريقة، في مقلاة نديروا شوية ديال الزبدة والملحه ونخليوه. بالنسبة للفلفله شوية ومقطعه رقيقه، غادي ناخذوا هاد المكونات كاملين ونجمعوهم كيف كتشوفوا، وغادي نتلاقاو باش نشوفوا الخليط نجمعوه. البريوات ديالنا من بعد ما عمرناهم ها هما واجدين، غنقليوهم في حمام زيت ساخن ونتلاقاو مع الطبق النهائي.